السلام عليكم البنات. اليوم جبت لكم هذه الوصفة تاع هليله الكاوكاو. كانت عندي طلبية تاع 40 حبه، قلت نشاركها مع خواتاتي. شوفوا كيفاش جات شابه بزاف. وهذه الوصفة خاصة بناس معسكر، يعني احنا المعسكريين كشغل نبغوا هذا الكاطو. نروحوا للمقادير. قبل نروحوا للوصفه تاعنا بغيت نوري لكم المارغرين اللي نخدم بها انا. هذه ماشي publicité ولا، mais انا بغيت نوريها للبنات اللي دايرين مشاريع في الدار وباغين يخدموا بحاجة شابه بصح moins cher. هنا هذه بالميرا مليحة للكاطو. هنا انا درت 500 غرام مارغرين. هنا في 250 غرام مارغرين نديرو كاس الا ربع، يعني انا في 250 غرام، في 500 غرام مارغرين درت كاسين، كل كاس منزوع منه ربع الكاس. هنا انا حطيتهم هكا في bol. وهنا نضيفو 4 صفار بيض، صراحة هذه الوصفة تجي بنينة بزاف، يجي فيها البنة الكاوكاو شابة بزاف. ما هو كاين حنايا هنايا في معسكر كاين اللي يخدمها باللوز، كيما انا جداتي تخدمها باللوز. هنا نديرو la vanille، نديرو la vanille، نديرو عطر الليمون، نضيفو هنايا عطر الليمون. ولازم هذه الوصفة لازم لها تتضرب بال batteur. هنايا باه تضمني كامل المكونات دخلوا في بعضهم. وهنا بعد ما خلطنا كاع المكونات بال batteur نزيدو 6 ملاعق زيت. هنا في 250 غرام مارغرين نديرو 3 ملاعق، وفي 500 غرام مارغرين نديرو 6 ملاعق. هنا لازم المكونات تاعنا كاع يدخل فيها الزيت، يعني لازم نضربو مليح بال batteur هذاك الزيت باه من بعد كنا ما تخرجهناش la pâte. وهنايا نضيفو ربع كاس مزهر ونخلطو المكونات مليح. ونزيدو نضيفو كاس كاوكاو. هنايا الكوكاو ماشي شرط ديرو كوكاو، يعني ديرو مكسرات، ديرو لوز، ديرو اي حاجة تكون عندكم. انا كان متوفر عندي الكوكاو خدمت به. هنا بعد ما ضربنا كامل المكونات نبدو نضيفو في المايزينا. هنايا درت المغرف الاولى، هذه الزوجة، ونضيفو المغرف الثالثة، يعني درنا 3 مغارف مايزينا. ونديرو كيس خميره كيميائية، يعني وحده la levure. في 250 غرام لازم ديرو مغرف la levure، مغرف صغيرة. وهنا الفرينة اللي نخدم بها هذه ثاني مليحة للمشاريع، جاية moins cher. نشريها 4000 لل paquet، يعني هي رخيصة في كامل في كاع الفرينة اللي راهي متوفرة في المحلات. هنا نقعدوا نلمو في العجينة، نتحصلوا على عجينه كيما هكا جاية طرية. شوفوا كيفاش دايرة، شوف الملمس تاعها طري، يعني ما يلقاش تكون يابسة. وهنا نقعدوا نشكلوا في الكرات تاعنا. هنا لازم الكره تكون 30 غرام. هنا نبدو نوزنو في الحبات تاوعنا، لازم كاع يكونوا كيف كيف، باه الحبات تاوعنا كاع يجونا كيف كيف. هنا باه ما تجيناش حبه كبيرة وحبه صغيرة. وهنايا بعد ما شكلت الكويرات كاع تاعي، انا جاتني هنايا 55 حبه وحبه صغيرة. وهنايا قليت الكوكاو تاعنا ودرت شوية بالقشور وشوية بلا قشور، يعني باه تجيني هذيك ال couleur تاعها الاحمر. وهنايا درت البياض اللي بقى لي من الحبات تاوعي تاع الصفار اللي درتهم. وهنا نبدو نشكلو في الحبات تاعنا. هنايا نحلوها غير شوية من الوسط، ومن بعد نقعدو نضغطو على الحواف تاعها باه يتشكلونا. هنايا شوفوا هاي هنا كيفاش. شكلتها. هنا نجيبو بياض البيض. شوفوا هنايا، هنا بغيت نوري لكم هذه الفكره، بصح من بعد كي نوريها لكم مليح في ال plat تاع الكوشه. هنا نجيبو بياض البيض وندهنو الحبه تاعنا ونديروها direct في الكاوكاو. وهنايا في هذه المرحله لازم نضمنو كامل الكاوكاو راه في الحواف، ما يليقش تكون ما تجيش هكا ناقصه كاوكاو ولا ما فيهاش كاوكاو بزاف. هنا شوفوا، انا كان باقي لي من تحت شويه ما قاسهاش كاع الكاوكاو، يعني نروح نزيد شويه بياض البيض ونعاود نرجعها في الكاوكاو. هنا بغيت هنايا تعمدت درت هذه الخطوه باش كامل تشوفوا بلي لازم هذا الكاطو يكون فيه كاع الكاوكاو من الجناب. هنايا نجيبو هذاك ال bouchon تاعنا اللي وريته لكم في اول في مي شكلت الحبه. هنا لازم نديرو هذاك ال bouchon يعني ونضغطوا على الحبه شويه باه تعطينا هذيك la forme المدوره. هنا نعاودو نمسحو plan de travail تاعنا ونبدو نعاود معاكم حبه واحده اخرى نبدا نشكل فيها. هيا كيما شكلتها كيما المرحله الاولى، ندير لها بياض البيض ونعاود نحطها في الكوكاو. طريقه سهله، ماهيش حاجه صعيبه ولا. وهنايا نقعدو نديرو لها في الكاوكاو نديروهم كاع في الاطراف، ما خلوش ولا جهه خاويه. ونديرو ثاني هنايا نزيدو نحطو ال bouchon هنايا تاعنا ونضغطو على الحواف باه يجونا ملمومين وتجي الحبه تاعنا متحوفه. هنا انايا نعمر كامل ال plat تاعي وندخلها الطيب ونرجع معاكم. وهنا بعد ما طابت لي الحلوى تاعي، ها هي وينه كيفاش خرجت، خرجت magnifique، خرجت شابه بزاف. هنايا الزبونه تاعي من داتها قالت لي خرجت ما شاء الله وعجبتنا، قالت لي خرجت شابه. وانا ما خدمت لهاش غير هذه خدمت لها فيها 40 حبه، وما تبقى لي من هذه 40 حبه زدت درت الشكل هذا الثاني، نصه كاوكاو ونصه شيكولا. شوفوا كيفاش خرج ما شاء الله. وهنا ما عليا غير نقول لكم نتهلاو في رواحكم وما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner وخلوا لي رايكم في التعليقات. bye bye.